بسم الله الرحمن الرحيم. Azul fellawen. Bon, الحمد لله. الحاجة الاولى l'équipe شباب القبائل équipe غنية عن التعريف، التاريخ تاعها يحكي عليها. الحمد لله تمت الامور جد جيدة في احسن الظروف، même الفريق، même كما تشوف فريق شباب القبائل وين حطوني في كامل الظروف المناسبه. هذا فخر ليا، ça fait grand plaisir نكون في فريق كيما شباب القبائل. الحمد لله سارت الامور جيده، وهذا هو الشيء يشرفني، وان شاء الله نكون في الخير لهذه l'équipe شباب القبائل. اي لاعب يتمنى يلعب فيها. انا شباب القبائل حاجة الاولى فريق تاع الالقاب، تسمع لي غير حاجات positives. الحمد لله انا مع سي زافور وين كان حكى معايا وين سهل الامور، même انا شغل كما كنت نقول لك شباب القبائل فريق كبير وين الحمد لله اي واحد يتمنى يلعب فيها. الهدف تاعي باينين، انا جيت لهنا باش نمد plus l'équipe هذيا، وين ب l'équipe كي طلع l'équipe نطلعوا حنايا bien sûr، واي لاعب جزائري عنده اهداف تاعو. ان شاء الله حنا نخدموا bien، نخدموا كامل، نحطوا كامل رسالة ان شاء الله وين نحققوا الاهداف المسطره للفريق. لما لا ان شاء الله ال JSK تعاود، bon ما نقولكش تعاود تولي JSK، بوين تلعب على هذو الادوار. ان شاء الله نزيدو نشوفوا شباب القبائل في احسن الظروف ان شاء الله. انصار شباب القبائل معروفين، عندهم الحب تاع الفريق تاعهم هذاك من فانيك، عندهم هذيك الحرارة اللي يتبعوا بها الفريق. المناصر يتمنى دائما يشوف l'équipe تاعو فوق. حنا رانا هنا ان شاء الله نمدو كامل اللي علينا باش نزيدو نفرحوا الانصار هذوما، نقولوا وقفوا مع الفريق parce que راس مال الفريق هو الانصار. ان شاء الله نكونوا في حسن الظن الجميع ان شاء الله.